اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم. هنعمل بقى النهارده كفته العيد بطريقه سهله، وهتطلع معاكي احلى واطعم كفته حياتي، من غير بقى شوايه ولا فحم بقى ولا الكلام ده كله. هنشويها في البيت كده بطريقه سهله، وهتطلع زي بتاعه بره كمان واحلى، ومش هتفك معاكي ابدا، سواء انت عاملاها على السيخ او على الجريل. هنضيف لها كده مكون بسيط هتخليها طريه وجوسي من جوه. تابعيني بقى في الفيديو علشان تشوفي الطريقه، ويلا كده بسرعه اشتركي في القناه ولايك وشير لو عجبك الفيديو. انا هعمل النهارده كيلو من اللحمه المفرومه. ابتديت كده اجيب الكبه بتاعتي وحطيت فيها بصلتين حجم متوسط، وكمان كده 5 6 فصوص من الثوم، وهبدا اضربهم ضرب ناعم بالشكل ده. دي الخطوه الاولى، ان انا باخد البصل والثوم وبضربهم ضرب ناعم جدا، او بفرمهم فرمه ناعمه جدا، يبقوا بالشكل ده. وهاخد كده شاشة صغيرة كده عندي، حطيت فيها البصل وابتدأت ان انا اصفي البصل، انا مش عايزة المية بتاعته. وهجيب كده عودين من الخضرة، يعني نص حزمة كده. انا بصراحة استخدمت الكزبرة، بتدي ريحة حلو قوي وطعم حلو. هاخد الورق بتاعها بس مش هاخد العيدان، وهديها برضو ضربة في الكبة كده، ضربة ناعمة. وهبتدي دلوقتي بقى احط بقى البصل اللي انا عملته، وكمان اللحمة وقطعة من اللية، وهبتدي ان انا افرمهم بالشكل ده. وهضيف كده اضافة بسيطة اللي انا قلتلكوا عليها، صدر فرخة. يعني احنا كده كيلو اللحمة هنضيف له صدر فرخة. وهبتدي بقى اضرب المكونات دي كلها مع بعض. يبقى انا حطيت البصل والخضرة واللحمة وقطعة من اللية وكمان صدر فرخة، ضربتهم كده او فرمتهم كده فرم ناعم. ايوه كده. دلوقتي بقى هبدأ احط لهم كده التوابل والبهارات بتاعتهم. حطيت كده رشة من الملح، وكمان رشة من الفلفل الاسود. وهحط توابل الكفتة دي، هتغنيك عن اي توابل تانية، حلو قوي. هتحطي كده، انا بحط على الكيلو الكيس اللي انت شايفاه ده، هو مكتوب عليه نص كيلو بس انا بحط على الكيلو. وكمان هحط ال11 بهار، برضو ده انا بحبه قوي، ما بستغناش عنه في كل حاجة. هحط كده برضو الكيس بتاع ال11 بهار. وتكاية بسيطة كده علشان الكفتة ما تفكش معانا، هحط معلقة واحدة من النشا، معلقة كبيرة على الكيلو. وهبتدي دلوقتي برضو افرم كل المكونات دي. خلاص كده هي اتفرمت حلو قوي. هحطها بقى في البولة بتاعتي وهشوف هعمل ايه. اهو، حلو قوي كده. شايفين بقى ما بتلزقش في الايد ولا اي حاجه خالص. بس انا هدخلها التلاجة كده نص ساعه، مش اكتر من كده، يعني نص ساعه بس، مش هشتغل فيها على طول. وعقبال ما تدخل التلاجة كده نص ساعه هعمل معاكم طبق طحينه، مفيش بعد كده. هجيب كده 5 معالق من الطحينه، هرش رشه ملح ورشه كمون وكمان رشه شطه على حسب الرغبه. وهبتدي كده اقلبهم مع بعض بس في وضع دائري زي ما انتوا شايفين كده، عشان الطحينه يبقى لونها فاتح معايا. وهحط كده 5 معالق من الخل. الخل ده مهم جدا، بيديها طعم حلو قوي. ايوه، اقلبها بالشكل ده. دلوقتي بقى هستخدم الميه، هحتاج ميه بقى علشان تفكها. انا حاطه جنبي كده كوبايه ميه، وببتدي احط كده شويه بشويه على حسب هي ما بتعوز. هقلبها برضو في وضع دائري كده. شايفين اللون بتاعها بدأ يفتح ازاي؟ هفضل برضو اقلب فيها كده لغايه ما تفك معايا. ما بتاخدش وقت معاكي، وبسرعه بسرعه هتلاقيها فكت. بس اهم حاجه ان انت تضربيها في وضع دائري بالشكل ده، او تربيها بالمضرب اليدوي. احتاجت ميه تاني، هبتدي ان انا احط لها كده، انا هحط لها شويه بشويه لغايه ما الاقي قوام مناسب. حلو قوي كده. هجيب بقى كوبايه زبادي كده، واروح حطها عليها. الزبادي بيخلي طعمها تحفه جدا، وبتبقى خفيفه وحلوه. وهبتدي برضو اضرب بالمضرب اليدوي كده لغايه ما يتفك معايا خالص. طبعا الزبادي بيبقى فيه تكتلات كده، انا عايزاه كريمي. وهحط كمان نص ليمونه، بيديلها طعم حلو قوي. يبقى انا حطيت 5 معالق من الخل ونص ليمونه، وكمان رشة ملح ورشة كمون ورشة شطة. اخر حاجة بقى زي ما انتوا شفتوا كده، هجيب فصين توم، فصين توم 2 بس صغيرين، وههرسهم بالهراسة. وكده هتبقى الطحينة بتاعتي جاهزة. طبعا لازم التوم بيديلها ريحة وطعم حلو قوي. خلاص كده هي كده جهزت. هوريكم دلوقتي القوام بتاعها، حلو قوي قوي كده. انا مش عايزاها ولا اخف ولا اتقل من كده. دلوقتي بقى هجيب كده معلقتين 3 من مية البصل اللي كنا عصرناه من تفل البصل لما عملنا الكفتة مع بعض في الكبة. دلوقتي
هحط عليهم كده رشة ملح وكمان رشة فلفل ومعلقة من الكاتشب. هقول لكم دلوقتي هعمل بيهم ايه. الحاجات دي انا بحضرها والكفتة في التلاجة بترتاح نص ساعة. خلاص كده الكفتة بتاعتي ارتاحت. هبتدي بقى كده اخدها واجيب بقى السيخ او العصاية بتاعت الشيش طاووق. هي العصاية دي تخينة شوية، انا مخليها للكفتة. وهبتدي بقى اصبع بالشكل ده. شايفين سهلة جدا وسلسة جدا وبتتصبع بسهولة. بس اهم حاجة انا جنبي كده طبق فيه معلقة من الزيت، ببل ايديا الاول من الزيت وببتدي اصبع بالشكل ده اهو. شايفين اهو. لازم يا جماعة معلقة من الزيت كده وتصبعي الكفتة عشان تبقى ملسة معاكي من بره. في ناس بتفضل ان هي بتحب تعمل الكفتة على الصينية على طول او تحطها في الصينية وتدخلها الفرن، لكن انا بصراحة بحب ان انا احط الصينية وفوقيها الشبكة. لو مش موجودة عندك شبكة، هاتي الشبكة بتاعة الفرن وحطيها على الصينية بالشكل ده. مش هتقول لا يعني، هتستخدميها بكل سهولة. وحطيت ورقة فويل كده من تحت علشان العصارة اللي في الكفتة وهي بتستوي الدهون هتنزل ما تبوظليش الصينية. صبعت كده بقى الكفتة وحطيتها كده على الشبكة اهو. ببل ايديا زيت وببتدي اصبع، تتصبع معايا بكل سهولة. هصبع بقى الكفتة كلها واحطها على الشبكة بالشكل ده. ودلوقتي بقى هجيب مية البصل اللي انا حطيت عليه رشة من الملح والفلفل الاسود وكمان معلقة من الكاتشب وهديها دهنة من بره كده. دي هتخلي لونها وريحتها مفيش بعد كده. دهنة كده بسيطة على السريع. وبعد كده بقى الفرن بتاعي سخن، ما ادخلهاش على فرن بارد. هدخلها الفرن بتقعد حوالي نص ساعة، مش اكتر من كده. بصوا بقى معايا هي كده خلاص طلعت من الفرن. شايفين شكلها تحفة. التكاية كمان اللي عملناها لها مية البصل مع الكاتشب ادتها لون تحفة يا جماعة. بصوا كده معايا شكل صابع الكفتة عامل ازاي، وطري وجوسي بصراحة تحفة. الطريقة دي يا جماعة روعة، يا ريت تجربوها. هجيب بقى كده حتة فحماية مولعة على البوتاجاز وهحطها كده في الصينية وهحط عليها نقطة من الزيت. هتعمل الدخنة اللي انتوا شايفينها دي بقى علشان تبقى كفتة حياتي بحق وحقيقي. بس انا عايزة اكتم البخار. هجيب رغيفين عيش، ممكن تجيبي صينية او اي حاجة، بس انا جبت كده رغيفين عيش عشان ياخدوا ريحة الشوي ويبقى طعمهم حلو قوي. وكتمت كده على الكفتة وسبتها حوالي 10 دقايق. خلاص كده بقى الكفتة جاهزة معايا، هقدمها. بصوا يا جماعة تحفة. جبت كده طبق بقى ورشيت شوية بقدونس كده بقى عشان نقدمها على السفرة بشكل حلو. وحطيتها بقى بالشكل ده. طعمها وريحتها مفيش بعد كده. نرش بقى شوية بقدونس على الوش كده، لان طبعا العين بتاكل قبل البق. شايفين بقى الجمال والحلاوة. وأقدم معاها بقى الطحينة اللي احنا عملناها مع بعض وكمان سلطة خضراء وأحلى أكلة تاكليها. تكات بسيطة جدا عملنا أحلى كفتة بطريقة سهلة وبسيطة. وجربي كمان صدر الفرخة، هيخلي الكفتة من جوه طرية وجوسي ولونها فاتح. أنا بتمنى يكون الفيديو بتاعنا النهاردة عجبكم. بس لو عجبكم بقى ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناة. يلا باي باي، سلام.